حياكم الله ولد عمي. اليوم جينا نجرب سكنجبي، تعالوا خلينا نشوف. الحبيب السلام عليكم. هلا عليكم السلام، هلا استاذ، كل الهلا. اسكنجبيل عندك طعم واحد لو اكثر من طعم لو؟ اي لا، طعم واحد، سكنجبيل بالليمون والنعناع. تمام. اريد قلاص، بيش القلاص عندكم؟ 1000. 1000، سوي لنا واحد. صار. وين الطلب مالتي؟ جاهز، احلى سكنجبيل من ايد الكرخي. يلا خلينا نذوق. شنو فوائد الاسكنجبيل؟ هذا للقالون، يهضم الاكل، يعالج التهاب المجاري للكلى. حلو. يعني هذا تراب سكنجبيل، سكن الجبين. عاشتينك. إيه. عاشتينك. الف عافية. عاشتينك. الف. هذا الاسكنجبيل من ايد الكرخي، لازم تجربوه. تحياتي. عنواني حي المعلمين، مقابل فستقه ومقابل العلوي.